اصرف مهما تصرف على الاعلانات، اعمل محتوى مهما تعمل، وانت مش عامل ماركت ريسيرش قبل ما تسوق، فانت بتعتمد على الحظ في الماركتنج بتاعك. ده اكلمك عن اكبر غلط معظم المدربين او مقدمين كورسات بيعملوه لما يجوا يسوقوا البرامج التدريبيه. مش شرط على فكره المدربين ومقدمين كورسات، خلينا نقول اي حد بيحاول يسوق لاي حاجه بيحاول يقدمها حاليا يعني. وهنتكلم عن كذا حاجه، يعني هنتكلم في الفيديو ده عن ليه المحتوى بتاعك ممكن ما يكونش شغال، ليه اللي كان بيقولوا في الماركتنج بتاعك ممكن ما يكون ما ينجحش دلوقتي عشان الناس تشتري منك، ازاي تقوي سيرتك التسويقيه. الحاجات دي كلها هنتكلم فيها، ان كل الحاجات دي نابعه من موضوع واحد بس، هو ماركت ريسيرش. قبل ما ابدا الفيديو خليني اعرفك بنفسي، اسمي عبد الله، ماركتنج سيلز كوتش من اكتر من 8 سنين لغايه دلوقتي. عملاء انا عدوا 4 مليون جنيه مبيعات لغايه الحمد لله لغايه تاريخنا هذا. ساعدنا عملاء كتير جدا من مدربين ومقدمين كورسات يبقى باعلى سعر ممكن نوفر نوعين من العملاء استعدادا للاستثمار في برنامج التوب. فلو انت حد من الناس دي فاحنا كده نقدر نساعدك. تلاقي فيديو تحت الفيديو ده بشرح لك فيه السيستم بتاعنا بالتفصيل، وانت مهتم حد من السيرين بتوعي يكلمك وهنساعدك بجزيل. طيب اهم توبيك، اكتر حاجه معظم المدربين والمقدمين في التوب بيعملوها، او معظم الناس بتحاول تسوق البيزنس بتاعهم ومين ما بيعملوها، هي ايه؟ بكل بساطه انه بيبدا يعمل المنتج قبل ما يعمل ماركت ريسيرش. بس يعني دلوقتي انت اتحمست جدا لفكره جميله قوي، خلاص عجبك الفكره وعجبك البرنامج اللي انت بتقدمه وعجبك الخدمه اللي انت بتقدمها وحابب تبدا تسوق لها. اول حاجه الناس بتعملها ايه؟ انا عايز اعمل اقوى حاجه ممكنه عشان ابيعها بسعر عالي واقدر انافس في السوق والناس تشترك معايا. الكلام الحلو ده طب جميل. يوم رايحين بيعملوا ايه بقى؟ يجهز في البرنامج، يجهز في الكورس، يجهز في الخدمه، يقعد 3 4 5 شهور بيصور، يقعد 3 4 5 شهور بيجهز، يعرف طبعا الموردين ايه ان كان البيزنس، تقعد تتعب ده كله عشان لما تيجي تسوق في الاخر تكتشف ان انت بتتكلم العميل غلط، او بتسوق لناس مش مستعده تشترك معاك اصلا، او بتسوق لناس ما معاش فلوس، او بتسوق في مجال الناس اللي فيه اصلا ما عندهاش مشاكل، لان ما في يعني ما فيش مشكله يبقى ما فيش مبيعه من الاخر كده. انت كحد بتقدم خدمه، كحد صاحب بيزنس، انت بتحل مشكله للعميل بتاعك. لو البيزنس بتاعك ما بيحلش مشاكل وبعدين ولا اي حاجه تفضل زي ما انت، مش بتعرف تجيب حد يشترك معاك. ازاي اتجنب حاجه زي كده؟ ازاي اتجنب حاجه زي كده قبل ما ابدا اسوق؟ حاجه بسيطه جدا، تعمل ماركت ريسيرش بس. يعني اعمل ماركت ريسيرش، اعرف مشاكل العملاء دي ايه. اولا اختار اكتر ناس مستعده تشترك معايا. مين اكتر ناس مستعده تشترك معايا؟ الناس اللي بتعاني من مشكله. فعلى الاقل قبل ما ابدا اسوق اكون عارف ايه المشكله اللي هساعد الزملاء بتوعي يحلوها. دي حاجه. الحاجه الثانيه اعرف ازاي هميز نفسي، ازاي الحل بتاعي يجيب لهم نتيجه اقوى من ناس ثانيه كتير. ما ينفعش تبيع الحاجه، تحاول تبيع الحاجه ما تعرف ان العميل هيشترك معاك. ما ينفعش تحاول تبيع الحاجه ما تعرف الشخص اللي انت هتبيعه ده مستعد يشترك معاك ولا لا. ما ينفعش تبيع الخدمات بتاعتك او الحاجات بتاعتك لشخص انت مش حابب تشتغل معاه اصلا، مش تقدر تصبر على الطلبات اللي هو عايزها، مش تقدر تصبر على الطريقه اللي بتعاملك معاها. فوت انت كونسيدريشن كل الحاجات دي قبل ما تنزل السوق، لان السوق صدقني يعني مش سهل، مش سهل انك تكسب فيه ايا كان السوق ايه اللي انت هتشتغل فيه. بس لازم تكون مركز على الشخص اللي هيشتري منك في الاول وفي الاخر. انت ما ينفعش لما تيجي تسوق للبرامج التدريبيه اللي انت بتقدمها، للخدمات اللي انت بتقدمها، وانت مش عارف مين الشخص اللي هيشتري منك اصلا. هيشتري منك ازاي؟ تتوقع منه ان هو يبقى عامل لك ازاي وانت مش عارفه اصلا؟ اصرف مهما تصرف على الاعلانات، اعمل محتوى مهما تعمل، وانت مش عامل ماركت ريسيرش قبل ما تسوق، فانت بتعتمد على الحظ في الماركتنج بتاعك، لانك ما تعرفش مين اللي هيشتري، ما تعرفش مشاكله، ما تعرفش اهدافه، ما تعرفش طموحاته، ما تعرفش الاحتياجات بتاعتك، ما تعرفش معاه فلوس ولا لا، ما تعرفش لو انت اشتغلت معاه هترتاح معاه في الشغل ولا لا. اسال نفسك. لازم تكون انت قبل ما تخش الماركت خليك حتيب، لازم تكون عارف الحاجات دي كلها، لازم يكون عندك اجابات على كل الاسئله دي قبل ما تسوق لنفسك. تخيل انك بدات ده كله وصرفت واجتهدت وقعدت 4 5 شهور متجهز في المنتج بتاعك والحاجه اللي انت هتقدمها، وفي الاخر ما حدش اشترى. ده كابوس. في ناس قفلت صفحاتها بعد ما تعبت كل التعب ده في الماركتنج بتاعها، لان هي ما عرفتش تسوق، ما عرفتش تخلي الناس تشترك معاها. مهم جدا انك تركز تسال نفسك الاسئله دي قبل ما تشتغل، خلاص؟ عشان حتى تعرف هتسعر ازاي. ممكن انت مثلا بتسعر بسعر عالي جدا، ما حدش يعني مفيش حد في الماركت يديه، ومفيش ستيل استراتيجيز للكلام ده، بس برضه لازم تكون عارف عميلك على الاقل، عارف هيحتاجك ولا لا، عارف هيشترك معاك ولا لا. ما ينفعش تنزل في الماركت وانت مش عارف الناس اللي مهتمه دي هتشترك معاك بوقت ولا لا. طبعا ده يعني عايز اقول لك ده قمه الجبل الثلجي
للي احنا بنعمله عندنا في العملاء بتوعنا لما يبقى بيعملوا ماركت ريسيرش بتاعهم. خلاص الماركت ريسيرش بروسيس دي ما ينفعش حد يبقى بيقدم قيمه في الماركتنج بتاعه في البيزنس بتاعه، ما ينفعش حد يبقى يعني بيحاول يسوق لحاجه في البيزنس بتاعه ومش عارف يعملها. ما ينفعش. لو انت ما بتعرفش المعلومات دي صعب قوي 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 ان حد يقتنع بيك، صعب قوي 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 ان حد يشترك معاك. فنصيحتي ليك قبل ما تبدا، لو انت مقدم كورسات، لو انت مقدم خدمات، لو انت اي حد بيحاول يبيع اي حاجه في البيزنس بتاعه، اعمل ماركت ريسيرش عشان ما تضيعش وقتك في حاجات مش هتجيب لك نتيجه، عشان ما تضيعش وقتك في فوسه. ده كان فيديو النهارده، اسمي عبد الله، وهدف ان انا اساعدك تجيب توافق قوانين مستمر الكوتش البيزنس بتاعك. زي ما قلت لك لو انت مهتم تقدر تتفرج على الفيديو اللي تحت واشرح لك سيستم بتاعنا هتساعدك ازاي وايه الحاجات اللي احنا بنعملها زي الفل. اشوفك في الفيديو اللي جاي.